وهنا البنات راني دايرة الشوفان في الحليب، غنخليه حتى يشرب ونرجع معكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. هذا النهار غنحضر معكم مادلينه وكيكه بالشوفان والحليب. عندي هنا نص يطرد الحليب، راني فيضته تقريبا حتى مشى يفيض وطفيتلو. وغادي نحتاج 3 د البيضات، وعندي 2 بنانات، وعندي واحد هذه ديال الكاكاو، واحد المغرفه كبيرة ولا زوج، وجوج خمارات ديال الحلوة. وهنا غادي ندير زلافه ديال الشوفان. وهنا البنات كما راكم تشوفوا عندي الشوفان، غنعمر الزلافه هكا، بسم الله. نزيدو هنا، غنزيد عليه الحليب، هنا غادي نزيد عليه الحليب حتى يتغطى. صافي انا السيترو ديال الحليب درتو في زلافه بحال هذه عامرة ديال الشوفان، غنخليه هكايا حتى يشرب هذا الحليب كامل. عاد نرجع معكم باش ندير الحوايج اللي بقاو لي بحال البنان والبيض. مهم كما قلت لكم البنات غنخليه حتى يشرب عاد باش نرجع معكم ان شاء الله. وهنا البنات كما قلت لكم راه عندي هنا 2 بنانات، غادي نحاول معهم بحال هكا. وهنا البنات غادي نزيد هنا كلشي، شوية ديال الملحة، انا هنا غادي ندير 3 ديال المعالق ديال الزيت. صافي و3 د البيضات، ونص معلقه ديال الخل. صافي نخلط هذا الشيء مزيان. صافي البنات من بعد ما نخلط داكشي مزيان البيض والبنان، غادي نزيد هاد الشيكولا الكاكاو مرة، ونزيد حتى الخماره، وصافي. هنا البنات نخلط. نحاول نخلط غير بشوية، انا راه تهرس لي هذا، راني غير كنسلك به، تنشري واحد اخر ان شاء الله. وهنا البنات اللي جات لكم بحال هكا شوية خفيفة، تقدروا تزيدوا فيها واحد شوية ديال النشا. انا ما خليتش داك الشوفان يشرب مزيان، حسب جوج معالق هكا. البنات اللي ياكل الحلاوة باغي يدير السكر يدير السكر سنيده. وهنا البنات راني هاد المول درت له الزبدة ودرت له النشا. نتوما ماذا بكم الا عندكم داك المول الطويل كيجي فيها احسن. بسم الله. هنا كبحكم وهنا البنات اللي عندكم ديروه عليها الفوق القوقو مهرمش او اللوز مهرمش او المهم التمر، اي حاجة. صافي درك غادي ندخلها للفران ان شاء الله. صافي كما قلت لكم البنات غادي ندخلها للفران. وهنا البنات راه الكيكه ديالي وجدات، هي زينتها بشوية ديال الشيكولا. المهم اللي عندكم تخليوها حتى هكا، كان دوبت غير واحد شوية ديال الشيكولا وزينتها هكا من الفوق. وهنا البنات غادي نقص معكم شوية، راه عاد باقية سخونة، عاد درك قلعتها في الفران. وكما قلت لكم اللي ياكل الحلاوة باغي يدير السكر سنيده يدير. اللي باغي يخلي غير البنان، اللي باغي يزيد التمر. بسم الله. هانتوما البنات كيفاش كتجي زوينة. كتجي رائعة. هانتوما كتشوفوا من الداخل كيفاش كتجي. هذا ما كان البنات، نتمنى يعجبكم الفيديو وفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي.